salam, j'espère que vous allez bien, j'espère que نهار ديالكم كيدوز مزيان. Alors اخيرا قررت ندير Q&A اون فيديو غنهضر فيها على راسي، غنجاوب على فو كيسيون. الوغ بزاف كيتفرجوا في الفيديو ديالي ما عارفين حتى شكون انا، بزاف كيقولوا لي اصلا شكون نتي، باسكو فريمون عمري هضرت على راسي، عمري درت اون فيديو اللي جو بريزونط شكون انا. اخيرا قلت ايوا هذا هو الوقت. صافي راه داز عام عليا في يوتيوب كي كاع ما كيعرف حتى سميتي، محشومه. داكشي علاش اليوم غادي ندير Q&A، غادي نجاوب على الاسئله ديالكم، غادي نجاوب على تقريبا عندي 12 سؤال. حتى مره اخرى ندير فيديو اخرى ان شاء الله ونجاوب على دوطخ كيسيون باش ما تجيش لا فيديو طويله. هكا باش نيت تعرفوني اكثر، ما تبقاوش تقولوا شكون هادي شكون سميتك. جو مغابيل واحد الولد كان هضر معايا وقال لي اصلا انت كدير لي فيديو شكون انت اصلا. غادي تعرفوا اليوم شكون انا. بلا ما نتعطلوا نبداو، ولكن نتو اول مره كتفرجوا في الفيديو ديالي ما تنساوش تابوناو، ما تنساوش تلايكيو وتكومونتيو، بزاف ديال الفيديو جايين اخرين ان شاء الله. اوسي بغيت نقول شكرا بزاف على لي كومونتير ديالكم على لا فيديو ديالي الاخرى. لا كانت اون فيديو اللي سبيسيال بالنسبه ليا، درت فيها على شي حاجه اللي من ديما كنت باغا نهضر عليها. اي فو كومونتير ميرسي بوكو، ça me fait énormément plaisir. زعما ديما جو مو رابيل علاش درت هاد لاشين. ملي كنقرا فو كومونتير داكشي كنقول that was the reason. داكشي علاش درت. الحمد لله جي اون كوميونيتي زوينه، vous me motivez, vous m'inspirez et ça me fait énormément plaisir. et دابا بلا ما نتعطلوا نبداو. alors اول سؤال غادي نبداو بديك لي كيسيون بازيك، عاد ندوزو لداكشي اللي شويه بيرسونيل. شكون انتي؟ شكون هاد الانسان اللي كتهضر؟ الوغ سميتي ايا، عندي 20 عام، تزاديت في الرباط، ولكن عشت بزاف ديال المدن الاخرين. عشت في اكادير، عشت في جديده، في مراكش، في كازا، اكطوالمون دابا في الرباط. علاش؟ على ود الخدمه ديال بابا كينتقل، دونك ديما كنمشيو معاه. الصراحه صايبتي واحد الحاجه زوينه في حياتي، واخا داك الوقيته باش كنت صغيره كنت حتى كنولي في شي مدينه وكنعاود ننتقل لمدينه اخرى، كانت كتجيني شويه صعيبه نعاود ندير دي زامي، نعاود كيتبدل لونطوراج. ولكن دابا زعما الحمد لله عندي دي زامي من اكادير، عندي دي زامي من مراكش، عندي دي زامي من كازا. عشت بزاف ديال المدن بحال اللي قلت، اكتشفت بزاف ديال الحوايج، بزاف ديال لي زامي، بزاف ديال الناس. دونك بالنسبه لي سي اون اكسبيريونس زوينه. وهنا بغيت نقول واحد البنت قالت لي في واحد لا فيديو اللي درت على رمضان، قلت كو اول رمضان غادي ندوزو بلا بابا. الوغ لا، مي بارون نو سون با ديفورسي، غير بحال اللي قلت لكم بابا خدام بعيد. فيو هاد لا سيتوياسيون دابا ما كيديبلاساش، دونك صافي كثر من شهر ما شفتوش. شنو باقي؟ 20 عام، زاديت في الرباط، عشت بزاف ديال المدن. عندي جوج خوتي. خويا الكبير سفيان اختي الصغيره دعاء. الوغ خويا الكبير داير اون شين يوتيوب كيحط ان بون كونتوني في انستغرام، راه غادي نخلي لكم سكرين ديال انستغرام ديالو لو لين ديال يوتيوب غادي يكون في بار دانفو. سي vous êtes intéressé par sport، راه كيحط ان كونتوني زوين. n'hésitez pas à le suivre، فولو في انستغرام، abonnez-vous في sa chaîne YouTube. et c'est tout pour la question الاولى. لا كيسيون الثانيه اللي كتجيني هي الباركور سكولير ديالي. اش كنت في الباك، اش كنقرا دابا؟ الوغ شديت الباك ديالي في 2017 اوبسيون سيونس فيزيك، جبت الحمد لله مونسيون تري بيان. اللي كيعرفني غادي يعرف بلي من ديما كنت كنحماق على الميديسين، من ديما كنت باغا اوبسيدي بالميديسين، باغا ندير الميديسين، نقرا في فاكولتي الميديسين، كنت طبيبه. زعما جافي با دوطخ بلان، ما كانش عندي شي بلان بي، كنت كنقول غادي نشد الباك ديالي وغادي ندير لا ميديسين. مي مالوغوزمون ما كتبش وما درتش الميديسين العام الاول. كان جاتني داك الساعه لا بيزا لو ان سي جي، مشيت درت لا بيزا العام الاول. قلت غادي نعاود نجرب الميديسين المره الثانيه. مالوغوزمون المره الثانيه عاوتاني ما جبتش الميديسين، الوغ كنت قاتلت عليها، خدمت عليها، زعما ما فهمتش. مي دابا كنفهم كو ربي كان باغي لي شي حاجه احسن، ربي كان داير لي الخير في بلاصه اخرى ماشي في الميديسين. دي فوا كنبغيو شي حوايج ربي كيبغي لنا شي حوايج حسن. الوغ بحال قلت لكم العام الاول جاني لو ان سي جي، العام الثاني لو ان سي جي، دونك درت لو ان سي جي. في الاول جيتي با ساتيسفيت، حيت كنت باقا ديبريمي شويه. علاش الميديسين؟ قلت لكم الميديسين سيتي مون غيف، ولكن ربي بغى لي الخير في بلاصه اخرى الحمد لله. دابا جو سوي اون دوزيام اني في لو سي جي ديال ستات، ولفت. زعما جو مو سون تري بيان، باقي كنكتشف في القرايه فيو كو كنت سيانتيفيك دابا دايره ليكونومي. هنا بزاف كيسولوني واش ما كتلقايش دي بروبليم انت كنتي سيانتيفيك ودابا كتقراي ليكونومي؟ لا، راه حيت كيبداو كلشي ا زيرو كتولف. صراحه جيسي نلقى راسي في هذا لو دومين. غير باش نقول لكم ديما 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 واخا الا بغيتو شي حاجه ربي كيحفظكم شي حاجه اخرى، عرفوا ان فيها الخير. هادي كانوا كيقولوها ليا مي بارون باش ما جاتنيش الميديسين، دابا جو لو كومبرون. بوتيتر ما كنتش نقدر على الميديسين، بوتيتر ربي اختار لي هادي حيت الاسباب غادي نفهمهم بعد، بديت كنفهمهم دابا. دونك الحمد لله سي تو بور
باركور سكولير. السؤال الثالث كتباهم هنا الوغ لي بوت اي لي ريف ديالي. الوغ الصراحه دابا طاحوا ليا في راسي جوج حوايج مي سورمون عندي بزاف، راه كنا كنحلموا بزاف باغي نوصلوا بزاف ديال الحوايج. الوغ اول حاجه باغي نكبر ما كوميونيتي في يوتيوب اي في انستغرام. جادور سكو جو في، جادور نصور دي فيديو اي جيسبر ان شاء الله غادي نبقى نحط دي فيديو و لا فامي ديالنا غادي تزيد تكبر، غادي نعرف ناس اكثر، غادي يتابعوني ناس اكثر. اي هذا سي مون بروميير بوت هو انني نكبر ما كوميونيتي سوا هنا في يوتيوب سوا في انستغرام، نزيد نبارطاجي اكثر، نزيد نتعلم ونزيد نكبر حتى انا. الحاجه الثانيه هي اون جينيرال هي نعيش نبروفيتي من حياتي، سوا دابا سوا ان شاء الله في المستقبل. بغيت فريمون نبروفيتي من اي حاجه انا فيها، بغيت نكتشف حوايج جداد، بغيت نسافر، بغيت نهضر مع ناس جداد، بغيت غير نجرب بزاف ديال الحوايج في هذه الحياه، حيت كتجيني انا الحياه زوينه فيها بزاف ديال الحوايج زوينين. اي جيسبر نعيش كيما كنتخيل راسي غادي نعيش، كنتخيل راسي غادي نسافر، غادي نتلاقى مع ناس جداد، غادي نتعلم حوايج جداد، غادي نعيش دي زيكسبيريونس جداد. الوغ هادو جوج حوايج اللي بالنسبه ليا هما الاهداف ديالي ولا مي غيف. الوغ اش كيعجبك ايه واش ما كيعجبكش في راسك؟ غادي نبدا باش ما كيعجبنيش في راسي. الوغ ما كيعجبنيش لو فات انني مودي بزاف، مود ديالي كيتقلبوا بزاف. دي فوا كنكون فرحانه شويه كنبدا نتقلب مود سوينغز. الناس اللي عندهم مود سوينغز غادي يفهموني. كنفكر بزاف، اي اوفر ثينك بزاف. اي هادشي كيخسر ليا بزاف ديال الحوايج. دي فوا كنخسر الحاجه قبل ما تبدا، حيت كنبقى نفكر بزاف اش غادي يوقع و الا واش غيوقع في الفوتور. اي صراحه سا مي فاتيغ. جيم با لو فات انني كنفكر بزاف وانني زعما دي فوا كنحس براسي كنجهد على راسي وكنجهد على عقلي بزاف، حيت كنبقى نفكر، كنبقى نقول الا وقعت هادي ولا وقعت هادي ولا اصلا هادشي ما يمكنش. عاد مع مود سوينغز ديالي داكشي كيتخربق. المهم الوغ جيم با لو فات انني مودي، جيم با لو فات انني كنفكر بزاف، زعما اي اوفر ثينك بزاف. اي جيم با لو فات انني جو مو سون با تري كونفورطابل ملي كنكون دايره بالناس. ملي كنكون دايره بالناس بزاف كتجيني واحد الانكزايتي خايبه. الوغ كو انا كيعجبني نهضر مع الناس، كيعجبني نكون اونطوري بالناس، ولكن ملي كنكون مجموعه بالناس سورتو الناس اللي ما كنعرفش ما كنحسش براسي مزيان، دونك غالبا كتلقاو ايه بوحدها ولا مع الناس اللي قراب ليها بزاف. الوغ هادشي اللي ما كيعجبنيش في راسي. اش كيعجبني في راسي؟ الوغ اللي كيعجبني في راسي هو انني ديما جو مو ريليف اي ديما اي تراي، ديما كنحاول نتعلم اكثر، كنحاول نبدل فيا شحال من حاجه. اي جيساي ديتر جونتي افيك موا ميم، بحال اللي قلت لكم عندي دي ديفو مي كنحاول دي فوا نتقبل راسي كيما انا، دي فوا كنحاول نبدل شي حوايج. دي فوا ملي كنطيح كنعاود نوض. هادشي اللي كيعجبني في راسي انني اي دونت جيف اب، كنخدم على راسي، اي تراي شويه بشويه. بالنسبه ليا لو فات انك كتحاول تبدل فيك شي حوايج، لو فات انك كتحاول دير شي حوايج راه هو كلشي. مني يو تراي راه واحد النهار غادي توصل لداكشي اللي بغيتي ان شاء الله. ايا كيسكو تو ريغريت لو بلوس؟ شنو هي الحاجه اللي ندم عليها بزاف؟ الوغ غادي نقول هادشي وعرفت غادي يجيكم تشيزي، غادي يجيكم كلشي كيقولوا، ولكن لا رجعت باللور اتحطيت في دي سيتوياسيون اللي كنت حطيت فيهم بيان سور كنت كنقول يا ربي مالي انا طحت في هادشي، كون غير ما وقعش هادشي اكسيتيرا اكسيتيرا. ولكن دابا كنقول بلي ما ندم على حتى حاجه، حيت كل ما دزتش من داكشي كامل اللي دزت منه، كل ما تحطيت في لي سيتوياسيون كامل اللي تحطيت فيهم، كل ما درت داكشي كامل اللي درت، ما كنتش غادي نكون ايه اللي انا دابا بالتفكير اللي عندي انا دابا. قلت لكم غادي تجيكم في شكل حيت كلشي كيقولها مي سي فري. زعما كون رجعت باللور كنت غادي نقول كل ما وقعتش هادي وهادي وهادي، ولكن ما حدنا كنزيدوا القدام كنعرفوا ان داكشي هو اللي خلانا نكونوا حنا اللي حنا دابا. كون ما دزتيش من هذيك لا سيتوياسيون ولا من هذيك ليكسبيريونس ما كنتيش غادي تكون هكا، ما كنتيش غادي تفكر هكا. اي دونك الحمد لله وي ندمت على بزاف ديال الحوايج عادي، كنا كندمو، كنا كنديروا شي حوايج، كنا كندوزو من دي زيكسبيريونس خايبين، ولكن دابا زعما جو دي الحمد لله دزت من داكشي كامل. اي داكشي هو اللي خلاني نكون ايه اللي انا دابا، التفكير اللي عندي l'expérience اللي عندي. alors الحمد لله je ne regrette rien. ce que tu détestes le plus؟ شنو هي الحاجه اللي ما كتحمليش بزاف في الناس ولا ما كتحمليش ان جينيرال؟ دا هادي خصني نهضر فيها حيت الوغ الحاجه اللي ما كنحملش اي فريمون ما كنحملهاش بزاف
كنحملش الناس اللي كيدخلوا في الحياه ديال الناس الاخرين، ما كنحملش الناس اللي كيجوجيو الناس الاخرين، ما كنحملش الناس اللي كيخليو الناس الاخرين يحسوا براسهم ناقصين ولا يحسوا براسهم فيهم شي حاجه، ما كنحملش شي واحد يضحك على شي واحد، عرفتي ما كنحملش شي واحد يخلي شي واحد يحس براسو ماشي هو هذاك، حيت كيجيني ان كلنا مختلفين وكل واحد والحياه ديالو، كل واحد وكي داير، كل واحد والافكار ديالو، دونك خاصنا نخليو كل واحد يعيش حياته. انا ما نقدرش نجوجيك انت وانت ما تقدرش تجوجيني، ما فريمون ما كنحملش اني كنشوف ان شي واحد كيضحك على شي واحد ولا شي واحد كيحس براسو سوبر على شي واحد اخر، ولا ملي كنحس ولا ملي كنتلاقى مع شي وحدين كيقول لنا راه بنادم كيضحك عليا حيت انا هكا، ولا كنحشم من راسي، ولا راه ما كنحملش هادشي. كنبغي ان كلشي يكون فرحان، كنبغي ان كلشي يكون متصالح مع ذاته، ان كلشي يعرف باللي راه بنادم كيبغيه وان عنده بلاصتو، حيت بو تامبورط شحال تكون ديفيرون، بو تامبورط شحال يضحكوا عليك الناس، ولا راه كاينين الناس اللي كيبغيوك اي عندك بلاصتك، كلنا عندنا بلاصتنا. هادي واحد الحاجه اللي حتى انا كنت كنستراغلي معها شحال هادي، ما عرفت كلنا عندنا بلاصتنا، كلنا مختلفين، حتى واحد ما عنده الحق يضحك على شي واحد اخر. راه كنقول هادي ما بي يو اند دو يو، كون انت ودير داكشي اللي بغيتي صافي، اي سوا سور كو عندك بلاصتك، كو راك يو ماتر، يو ار امبورطنت، اي راه بنادم كيبغيك. دابا غندخلو في الاسئله اللي شويه بيرسونيل. الوغ ايا علاش توربون، ايا واش غتحيدي التوربون، ايا شنو هو التوربون، ايا واش هذا حجاب، ايا المهم كلشي اون ريلاسيون افيك هذا. الوغ انا سانسيرمون اي نو اوفنس ما فهمتش علاش بنادم كيبرزطو بزاف لو فات انك دايره الحجاب ولا دايره التوربون ولا طلقه شعرك، سي ان شوا بيرسونيل. اي زعما جو فوا با علاش بنادم كيسول واش غتحيديه، واش قربتي تحيديه، واش زعما علاش، زعما جو سي با واش بالنسبه لكم لابارون شي حاجه مهمه، زعما دايره ولا طلقه شعريه ولا دايره الحجاب ولا دايره، واش بالنسبه لكم شي حاجه مهمه؟ حيت انا بالنسبه ليا لا، جو فوا بنادم كيما هو، اي حاجه دايرها بنادم صافي دير كو سي ان شوا بيرسونيل. انا دايره الفولار الحجاب التوربون ديالي بحال هكا، سي مون شوا بيرسونيل، زعما جو كومبرون با علاش بنادم كيسولك هذيك واش غتحيديه، واش قبتي تحيديه، لا هذا راه ماشي هكاك، لا راه سي ان شوا بيرسونيل. اي زعما ما فهمتش اش غيقدر يبدل، اش غيبدل هاد لو تيسو، اش غادي يبدل بالنسبه لكم، جو كومبرون با، سي ان شوا بيرسونيل، شي حاجه اللي بيني وبين ربي. اي زعما بغيت نجاوب على هاد لا كيسيون باش نقول لكم باللي اريتي دو جوجي بنادم باللباس ديالو، لا شي وحده باغا تعري شعرها تعري، لا شي وحده باغا دير فولار ديرو، لا شي وحده باغا دير توربون ديرو، ça ne change rien في la personne. Tu es une personne mise à part الباس ديالك، mise à part الشكل ديالك. Donc apprenez à respecter بنادم، à respecter داكشي اللي كيدير، حيت ce sont des choix personnels. alors واحد السؤال زوين، ايا واش كتخلصي من يوتيوب، ايا شحال كتربحي من يوتيوب، ايا واش قربتي تخلصي من يوتيوب. alors ايا يلاه بدات يوتيوب اي ما كنتخلصش، اي مازال ما غادي نتخلص، اي مون بوت سورتو ماشي هو نتخلص، زعما ما كنحملش هذيك لا بريسيون وداك الناس كيقول لك ناري واش بديتي كتخلصي واش هذا واش هذا، لا راه اصلا انا دايره يوتيوب ماشي باش نجمع الفلوس، ماشي خدمه، حيت انا كنقرا جو لو في باغ امور، حيت كنبغي نبارطاجي دي فيديو، كنبغي نهضر على شي حوايج، اي باقي ما غنتخلص، اي ما كنتخلص ما تخافوش. اي ما كنحاول ما ندياش فهاد لا بريسيون اللي كيحطوا عليك، راه يوتيوبرز خاصك تكون كتخلص، راه خاصك توصل، ولا خاص لاشين ديالك تابروفا باش يخلصوك، لا سي زعما سي لو ديرنيي دو مي سوسي، كنحط داكشي اللي بغيت، اي النهار اللي ان شاء الله غادي تابروفا لاشين ديالي وغادي نبدا نتخلص، راه داك الساعه ماشي مشكل، مي زعما سي با مون بوت، ماشي دايره يوتيوب باش نتخلص. واحد السؤال زوين حتى هو، اي علاش كتهضري بلونجلي وبالفرنسي وبالدارجه؟ اي هاد السؤال كيجيني بزاف، دي فوا بزاف ديال الناس كيجيهم بحال راه كنتكبر عليهم، بحال راه كنديرها بالعاني، بحال راه ما عرفتش، الوغ كو لا. الوغ زعما باش نكون سانسير معكم، انا هضرتي بحال هكا، اللي كيعرفني اللي دار بي غيعرف كو كنخلط الدارجه بلونجلي بالفرنسي، حيت مولفه كنهضر بحال هكا. اي لونجلي علاش كنستعملها بزاف، حيت صراحه جو مي سون تري اليز في لونجلي، كيعجبني نهضر بلونجلي، كنعرف نعبر اكثر اون لونجلي، داكشي علاش جوتيليز لونجلي بزاف. الناس اللي متابعيني في انستغرام غيعرفوا كو جو بوبلي بزاف لي ستوري اون انجلي، سي جوست كو كرتاح في لونجلي، هي لا لونغ اللي كرتاح فيها، اللي جو ميكسبريم فيها احسن. اي لو فات اني كنخلط ثلاثه ديال لي لونغ، راه هذه هضرتي، زعما ما تاخذوهاش انني كنتكبر، انني كنحاول نبين راسي مع شكون،
انا هضرتي بحال هكا الناس كاملين اللي دايرين بيا عارفينها، دونك ما تاخذوهاش خير. اخر سؤال، ايا شي كونسيل تعطينا ولا شي ميساج تقولي لينا؟ الوغ بغيت نقول لكم هادشي كيخرج ليا فريمون من قلبي، ديما كونوا نتوما. شتي واخا ما عرفتش شحال تكون ديفيرون، واخا ما عرفتش كيفاش تكون، ديما كون نتا، حيت راه كتعيش ليك نتا. هذه حياتك ماشي حياه الاخرين. ما تبقاوش تسمعوا الاخرين اش كيقولوا، ما تبقاوش تسمعوا لا سوسيتي، ما تبقاوش تسمعوا الهضره ديال بنادم، حيت هذه حياتك خاصك تعيشها انت كيما بغيتي، ودير داكشي اللي كتبغي، ودير داكشي اللي كيفرحك، وتكون مقتنع بداكشي اللي كدير. شتي ما حدك مقتنع بداكشي ديالك صافي، غير عيش حياتك كيما بغيتي وخلي الاخرين غير يهضروا، حيت ديما بنادم غادي يهضر، الشيء اللي درتيه غادي يهضر. دونك حاولوا تكونوا ان بيس مع راسكم، تبغيو راسكم بداكشي اللي فيكم زوين، بداكشي اللي فيكم خايب. حاولوا تكونوا ظريفين مع راسكم، حاولوا تهلاو في راسكم، حيت راه كلشي كيبدا من عندنا. الا كنتي انت مزيان مع راسك كلشي غادي يدوز مزيان. ايوا سي تثقوا في راسكم، راه حتى حاجه ما بعيده، اي حاجه بغيتي توصل ليها راه غادي توصلها ان شاء الله بالخدمه. نيزيتي با انكم تكتشفوا، انكم تجربوا شي حوايج، حيت هذه هي الحياه، وعيشوا حياتكم كما بغيتو. زعما كما كتخيل راسك واخا تبان لك داكشي امبوسيبل، حاول داكشي طبقو ان شاء الله غادي توصل ليه. راه زعما عندنا ان بوتونسيال كبير، كل واحد فينا عنده بوتونسيال كبير، كل واحد فينا عنده بزاف ديال الحوايج لداخل فيه. دونك حاولوا تستافدوا من داكشي، حاولوا تعيشوا مزيان، حاولوا تبروفيتيو من الايام ديالكم. اي وسي عرفوا ان الحياه ابس اند داونز، راه عادي، دي فوا كنكونوا الفوق، دي فوا كنكونوا لتحت، عادي. اي زعما هذا هو مون ميساج ليكم. بروني سوان دو فو، جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو، جيسبر تكونوا عرفتوا عليا شي حوايج. اي سي تو، ما تنساوش تابوناو، ما تنساوش تلايكي، ما تنساوش تخليو لي فو كومونتير، اي نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.